السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. ما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد قال لكم ربكم عز وجل داعيا لكم ومرغبا في سورة الأحزاب: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فأبان بهذه الآية الجليلة أن من كان يرجو الله فإنما معه من الإيمان وحب الله ورجاء ثوابه وخوف عقابه يحثه على الاقتداء والاهتداء بالرسول الله صلى الله عليه وسلم في اعتقاداته وأقواله وأفعاله، فاقتدوا واهتدوا به صلى الله عليه وسلم، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ذا خلق عظيم عال كريم، شهده بذلك ربه سبحانه وتعالى في أول سورة القلم، فقال تبارك وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم الآية. وشهد له بذلك من عاشره وخالته وجالسه ومعه في كل حال، وهم أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، ووعد الله لهم الجنة والمغفرة. فصح عن البراء بن عازب وأنس بن مالك رضي الله عنهما أنهما قالا: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا. وصح عن سعد بن هشام رحمه الله تعالى أنه قال: سألت عائشة رضي الله عنها فقلت: أخبرني عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقالت: كان خلقه القرآن. فيا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، لقد ثبت لنا وبين لنا أخلاقا عظيما وأخلاقا كريما، فاعملوا عملا صالحا وقولوا للناس حسنا. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق. قولوا آمين. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت إنك سميع الدعاء. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم، وما علينا البلاغ المبين.